إن كان عندك عبرة تجريها فانزل بأرض الطف كي نسقيها، فعسى نبل بها مضاجع صفوة ما بلت الأكباد من جاريها. ولقد مررت على منازل عصمة ثقل النبوة كان ألقي فيها، فبكيت حتى خلتها ستجيبني ببكائها حزنا على أهليها. وذكرت إذ وقفت عقيلة حيدر مذهولة تصغي لصوت أخيها، بأب التي ورثت مصائب أمها فغدت تقابلها بصبر أبيها، لم تله عن جمع العيال وحفظه بفراق إخوتها وفقد بنيها. لم أنس إذ هتكوا حماها فامتنت تشكو لواعجها إلى حاميها، تدعو فتحترق القلوب كأنما يرمي حشاها جمرة من فيها. هذه نساؤك من يكون إذا سرت في السير سائقها ومن حاديها، أيسوقها زجر بضرب متونها والشمر يحدوها بسب أبيها. وسروا برأسك في القنا وقلوبها، وسروا برأسك في القنا وقلوبها تسمو إليه ووجدها يضريها. إن أخروه شجاه رؤية حالها أو قدموه فحاله يشجيها. تقول وتقربت لي وتقربت لي، سمعت يون وتقربت لي، لقيت الولد متوسد يديه ولقيت 1900 جرح بيه. خويا يا جرح اشد ويا جرح اخليه، يقول لك الجرح معضايع فيه، بس جرح اللي بقلبه عينك عليه، وبمعصبك يا اخويا شدي بالك يا زينب لا تلجمي. تقول دورت دورت طلعت الولينة ودورت، مذبوح بالحامة لقيت، قعدت يمه وعاتبيت، خويا المثلك شلون يعوف بيته. تقول نايم اخي شلون نومه، وحر الشمس غير رسومه، مذبوح ومسلم هدومه. انا تمنيت يوم قبل يوم، تقلنا وداويه القلب شاجر على ابن امي، القلب شاجر على ابن امي وداويه، تضعضع والهدم حيلي وداويه، لا مجروح حتى على راسه فصاح ادركني يا عماه. جاءه الحسين كالصقر المنقاض. الله اكبر. يقول الحسين ما راح للقاسم، راح القاتل القاسم يريد يقتله، يلا يجي للقاسم. يعني الوحيد اللي من اهل بيت الحسين اللي الحسين راح القاتله راد يقتله يلا يرجع، لوع بقلب الحسين، لان هذا وديعة اخيه الحسن. يقول ذهب الى ذلك اللعين سعد بن عمرو بن نفيل الازدي فضربه فاتقاها بيمينه فاطنها من المرفق. الامام قطعها الى من المرفق، فاستغاث باصحابه، فحملت خيل بن سعد لتستنقذه، فاستقبلته بصدورها فوطأته ومات إلى جهنم وبئس المصير. وثارت غبرة شديدة، ما انجلت الغبرة إلا والحسين جالس عند رأس الغلام وهو يفحص برجليه وهو يقول: بني قاسم يعز على عمك وأبوك. الله أكبر. بعدا لقوم قتلوك من خصمهم جدك وأبوك. بني يعز على عمك أن تدعوه فلا يجيبك، يجيبك فلا يعينك، يعينك فلا يغني عنك شيء. بكى وناداه يا جاسم ايش بيدي، انا ريت السيف قبلك حزر ريدي، هالكم تخلوني وحيدي، وعلى خيم عم القام تفتح. يقول الحسين سلام الله عليه حمل القاسم لكن بطريقة مختلفة، وضع صدر القاسم على صدره ورجلاه تخطان، رجلان القاسم تخطان بالأرض. جاب وضعه إلى جنب علي الأكبر، جلس بينهم، تارة ينظر إلى علي الأكبر، تارة ينظر إلى القاسم. قل يا شبان بالله لا تونون، تصدعون قلب من تلوجوا، مدري بعد اهل ايش تريدون، شبان مثل البدر يزهون، حسافة على الغبر يناموا. يقول زينب سلام الله عليه دخلت قالت: أخي أبا عبد الله، هاي أم القاسم تريد تدخل على ولدها ومستحية منك، تقول أنا ما أقدر أدخل على ابني مخضب بالدم وأبو عبد الله موجود، شنو تربيتهم؟ الله أكبر. هاي مو هاشمية، بس هاي أخذت من تربيتهم ومن أخلاقهم. قال: أخي زينب صيح رملة، صيح جميع النساء، أريد أقعد ويا النساء وأبكي على القاسم. الله أكبر. صيح، يقول قعدة شو تقول له؟ تقول له يمه ولا مال ولا مال، ردتك ما رد الدنيا، ولا مال تحضر لي لا وقع حملي، ولا مال يا جاسم خابت ظنوني، ولا مال وقت الضيج يما قطعت بي. تقول له يما يما انا ردتك لاخر الايام شيبي، يا محروم من شم العذابي، يما لا يبطل ولا يهدى نحيبي. تقول له ولا ميته ولا ميته، ظل معاك عدله ولا ميته، وقلب امك صدعته ولا ميته ولا ميته، جهاز العرس يمه ولا ميته ولا ميته، وعزمت احبابك من كل ثنيه، يا عزمت احبابك من كل ثنيه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي.